ميسي خلاني اقرا روايات شعر وادب، لان انا خلصت عليه قاموس كره القدم. لا عاوز اوصفه وصف غير كره القدم، لانه خلص قاموس كره القدم. هو بيعمل حاجه بالنسبه له قديمه، انما هي بالنسبه لنا جديده. مش معقول مش معقول، ميسي مش عادي، عنده رياضتنا وحساساتنا وسام زي ده ما يرهقش الناظرين. هو أمير الأمراء، هو أمير كل الأمراء. ميسي احتار بوصفه كل الشعراء، سيد اللاعبين، حبيب الملايين، شوارع الأرجنتين.